مرحبا يا جماعة، اليوم للمرة 15,000 الفيديو عن بديعة العربجي. بديعة طبعا بتسرق ذهب من غرفة درية خانم، بيتهموا حسنية بالسرقة. بديعة بتروح مع بدور على بيت درية على أساس إنه هي مساعدتها، فبدور قاعدة مع درية وهديك عم تتفتل بأرض ديار. بعدين بتفوت على الغرفة تبع درية وبتدور على الذهب وبتسرقن، بتشفطن طبعا. ف اخدتهم بديعة وحطتهم ب ايه طبعا درية ما بتنتبه بالبداية. بعدين بيرجعوا على بيت عمة بدور ام زكي. بديعة بتطلع الذهبات وبتفرجيهم لزمرد، فسرقت الذهبات وعطتهم لزمرد، يعني هي منيحة لسه. هلأ بديعة وبدور بيتفاجئوا من الذهب الموجود بالصندوق لزمرد. بدور بتقول لازم نطلع الذهبات من الصندوق ونرجع الصندوق لمكانه ونتهم حسنية بأنه هي يلي سرقت الذهبات. فهي هذا الفيديو، بس اشترك بالقناة، هي تسبق أحداث.